اهلا بكم. البواسير من الامراض المزمنه اللي بنعاني كتير جدا منها، خصوصا انك انت ممكن تروح تعمل عمليه البواسير وتبص تلاقيها ردالك بعد اسبوع او بعد شهر بالظبط من عمل العمليه. لذلك يا اخي الكريم، البواسير ديت منها خارجيه ومنها داخليه، عشان كده لازم ان احنا نستخدم الوصفات الطبيعيه اللي تخلصنا من البواسير تماما. في وصفه ممكن تخلصك منها في يوم واحد، ووصفه ممكن تنهيها لك في ظرف اسبوع، فركز معايا. اول حاجه هنجيب باذنجانه زي ما انت شايفها كده، ونمسك الباذنجانه ديت ونقول بسم الله ونخرطها 4 قطع اهوت. بسم الله اهيت، خرطنا الباذنجانه تمام. تمسك الباذنجانه وتشقها نصين زي ما انت شايف بسم الله اهيت، وتيجي ماسكها زي ما انت شايفها كده، وتيجي جاي على منطقه الخاتم اللي هي الدايره تمام، وتمسك الباذنجانه ديت وتمشيها من اليمين لليسار لمده 5 دقائق على منطقه الخاتم عندك، من اليمين لليسار لمده 5 دقائق كده، وتحك يعني بشده شويه، مش بشده قوي، لا لا لا، وسط يعني اهوت. لمده كام؟ لمدة 3 دقايق 5 دقايق. بعد ما تخلص بالباذنجان تجيب مية دافية أو مية فترة وتغسل منطقة الخاتم. بظرف 10 أيام بالظبط من وصفة الباذنجان قول وداع للبواسير الخارجية تماما، مش هتعاني منها أساسا تمام. الأمر الثاني اللي أنا عايزك تركز عليه أثناء استخدام الوصفة دي، تحاول إنك أنت تكتر من شرب المية. معروف ان شرب الميه بيعمل عمليه هضم وبيفتت لك السموم اللي موجوده، فبالتالي بتسهل عمليه الاخراج شويه. الوصفه الثانيه طبعا هي بتقضي لك على البواسير الداخليه تماما. ايه هي؟ هتجيب توم، ممكن تجيب راس توم قد ديت او راس توم كبيره شويه. هتقول التوم ريحته وحشه ومش عارف ايه، هقول لك لا، امسك التوم ده واسلقه في ميه تمام واغليه، وبعد ما تسلقه طبعا انت هتقشره من القشر اللي موجود ده، وتحطه في الميه وتغليه زي ما بقول لك، وبعد كده تيجي ماسك التوم مخرطه او دهسه او عامله زي ايه صلصه كده، يعني ايه، تدقه في الهون كده، تخرطه تخليه زي الصلصه زي العجينه بالظبط تمام. وتجيب مقدار ربع كيلو عسل زي اللي انت شايفه ده، وتيجي حاطط فيه مثلا مقدار 3 روس توم زي ديت مغليين ومدهوسين في الميه، وتخلطهم ببعض وتعملهم زي ايه العجينه بالظبط. بعد ما تخلطهم ببعض تاخد معلقه على ريق النوم يوميا لمده اسبوع تمام، معلقه عسل على التوم اللي انت خلطه على كوبايه ميه فتره على ريق النوم لمده كام؟ لمده اسبوع، وقول وداعا للبواسير تماما. الوصفه الاخيره بقى اللي هي زيت الزيتون، الزيت البكر. هو طبعا ده مش زيت بكر، ده زيت سيب بقاله 100 مره متجوز ولا بتاع، ده زيت مش بكر نهائيا. المهم زيت الزيتون البكر اللي انت تعرفه، تجيب زيت زيتون بكر وتاخد معلقه على ريق النوم. زيت الزيتون يا اخي الكريم بيسهل لك عمليه الاخراج، فما بتعانيش من البواسير نهائيا، وحتى لو عملت عمليه البواسير وشربت معلقه زيت لمده شهرين بتسهل لك عمليه الاخراج. لو مش هتقدر كل يوم تاخد معلقه زيت زيتون، خلاص كل يوم ويوم لا، عشان تسهل عمليه الاخراج عندك. لو عجبتك الوصفه ديت ما تنساش تنشرها لاصحابك واصدقائك اللي تعرفهم كلهم، جعلها الله في ميزان حسنات. ولو عندك اي وصفه بتقضي على مرض البواسير وجربتها، يا ريت تضعها في كومنت اسفل الفيديو عشان كل متابعي قناه تفسير الاحلام يستفيدوا منها. وما تنساش تدوس لايك وتضغط سبسكرايب، ولو عايز يوصلك مزيد من الاشعارات فعل الجرس. ليك اطيب تحيات، انا اخوك يوسف احمد.